واحد من كل 6 من الأزواج في بريطانيا ينامون على سريرين، ومعظمهم ينامون في غرف منفصلة وفقا لدراسة أجراها الاتحاد الوطني للأسرة في بريطانيا. وفي الولايات المتحدة ينام ثلث الأزواج أحيانا أو باستمرار في غرف منفصلة وفقا لاستطلاع أجرته الأكاديمية الأمريكية لطب النوم عام 2023. في الدراسة نفسها يمارس طلاق النوم 43% من جيل الألفية اللي يتراوح عمرهم ما بين 28 إلى 42 عاما، وهو النسبة العمرية الأعلى. وفي دراسة أجرتها شركة المراتب ناتشور بيديك كان الشخير وتضارب المواعيد النوم تحديدا والاستيقاظ بين الزوجين هما أبرز أسباب الطلاق أثناء النوم بنسبة 57%. أخيراً، وبحسب استطلاع حديث لمؤسسة النوم الأمريكية، أفاد نحو 26% من الأزواج اللي ناموا منفصلين بعودتهم إلى مشاركة الفراش مرة أخرى. الانفصال بين الزوجين، يعني انه كل واحد ينام في مكان، غير جائز في الدين وغير محبب كمان على المدى الطويل، يسبب مشاكل كثير. اذا في خلافات لازم يكون يعني في تفاهم، في قعده مثلا مع بعض، بيقدروا يعني يلاحظوا الايجابيات والسلبيات. هذا غلط اكيد. يعني في مشكله يفضل تنحل، لانه انك تنام كل واحد بغرفه وهيك، هذا الحاله بتكبر المشكله وبتزيد البلاء.